انتيجين تيست ستول ويورين تيست. بس كل هاي التستات يعني احنا سمر ماخذيها يعني بالميديسين ماخذيها بالمايكروبيولوجي. اللي يهمني من هذول كلهم هو اليوريا بريث تيست لانه يعني فشي كونفينينت وهماتين سبيسيفيسيتي اند سنسيتيفيتي مالته عاليه ويعني سهل همه مو فشي صعب ويعني يسبب اذيه ممكن للمريض. زين يعني simply just a breath يعني اوكي اللي هو الجولد ستاندرد فور نون انفيزيف تيست فور اتش بايلوري. نستخدم احنا هذا الجهاز اللي يسموه هيلي بروب سيستم بانالايزر وبها ذني الهيلي كاب هي كبسولات. زين واكو هذا البريث كارد. زين الميثود بهالطريقه اول شيء البيشنت will swallow هاي الكبسوله with water بعدين after 10 minutes he'll exhale into the breath card until indicator changes color لحد ما يتغير الكلر مع الانديكيتور الموجود على هاي الكارد. بعدين اجيب هاي الكارد and I insert it into the analyzer and press start. انتظر شويه زين وتطلع الريزلت will be displayed on the screen. فاذا صفر معناته patient is not infected. اذا 1 يعني borderline. اما اذا 2 ف patient infected. بهالطريقه يعني عرفت سويت سكريننج للانفكشن عرفت هذا patient infected فهنا لازم ابدي تريتمنت. اوكي هنا اشوف مخطط للتريتمنت يقول eradication of H pylori significantly reduces the recurrence of gastric ulcers. بشوف مثلا اذا هذا there is no eradication نشوف الانسيدنس of ulcer relapse after 1 year جد عاليه يعني زين كلش عاليه. بينما اذا if the infection is eradicated فالريكورنس او الريلابس يكون كلش شيء يعني insignificant. هذا اللي هو باللون الاخضر. زين اوكي التريتمنت احنا عندنا كذا يعني يعني ممكن نسوي هذا التربل اللي نستخدم 3 ادويه او ممكن كوادربل نستخدم 4 زي ما اخذيها بالميديسن اللي هي البيزموث والتتراسايكلين والميترونيدازول او ممكن كلاريثرومايسين اموكسيسيلين اند بروتون بامب انهبيتور. يعني احنا نستخدم 2 انتي بايوتكس with 1 شغلات تتعلق بال يعني الاسيديتي وايز. البيزموث اللي هو سايت بروتكتيف والبروتون بامب انهبيتور اللي هو يمنع انه يصير الاسيد سكريشن. اوكي بس اهم شيء انه نستخدم 2 انتي بايوتكس وياهم. اما الرباعي فلا هنا ايضا شوف البيزموث اند 2 antibiotics and proton inhibitor. ممكن هذا اللود اللي هو ليفوفلوكساسين امبيرازول نيتازوكسانايد and دوكسيسايكلين. اوكي اي شيء نحفظها يعني زين بس بسرعه ما هذا الشغل يعني احنا ماخذيه او دارسيه قبل بالميديسن. اخر شيء اخر سكريننج اللي هي المجموعه الرابعه من المرضى اللي هم البيشنت with pre-malignant lesions and conditions. شنو هذول البري malignant lesions اللي ممكن ان تتطور وتصير كانسر؟ هي الكرونيك جاسترايتس الجاستريك بوليبس والبوست جاستراكتومي والفاميلي هيستوري. بالنسبه للجاستريك بوليبس اللي هو موضوع المفروض احنا يعني بالمحاضره هو موجود بالبدايه كلش هو في البناين كونديشنز بناين ماسز تصير بالاستومك. بس انا عبرت يعني حشرحها بالاخر يعني بديت بالجاستريك كانسر كمل الجاستريك كانسر كله بعدين اشرح البوليبس. واضح؟ فالجاستريك بوليبس some of them carry actually يعني risk of transformation into a malignancy. فهي تعتبر ايضا pre malignant condition او pre malignant lesion. اوكي فيعني بس ننتبه عليها. والكرونيك جاسترايتس ايضا والبوست جاستراكتومي والفاميلي هيستوري if there is a positive family history. بالنسبه للعلاج فاحنا عندنا 3 شغلات بالعلاج هي سيرجري كيموثيرابي اند راديوثيرابي. اذا الكانسر هذا هو بالايرلي ستيج مالته يعني احنا بس نسوي اندوسكوبيك تيومر ريسكشن. اوكي خصوصا اذا كان intestinal type فيعني هو التيومر نفسه نسوي شويه سيفتي مارجن وناخذه ونستقطعه وخلاص. اذا بالايرلي ستيج اذا كان ديفيوز فهنا اي هاف تو ميك شور انه السيفتي مارجن حتكون وايدر يعني لان قلنا ديفيوز شويه يكون انفلتريتيف يعني واكثر يعني مور اجريسيف شو اسمه. اوكي فالريسكشن يكون شويه اوسع. هاي اذا كان ايرلي ستيج ديزيز. بس اذا كان ليت لا هنا مشكله يعني هنا لازم يعني الجا الى غير شغلات يعني اسوي جاستراكتومي سواء توتال جاستراكتومي او سب توتال جاستراكتومي خصوصا اذا كان اكو lymph node involvement. واكيد يعني منتهي منها انه الاتش بايلوري وي هاف تو eradicate the infection of H pylori. زين كيموثيرابي وراديوثيرابي استخدمها بالليت ستيج ديزيزز وما حاجه يعني نخوض في تفاصيل انه شنو هاي اساسا ما موجوده بالمنزل. بالنسبه للسيرجري فور جاستريك كانسر فعندنا تكنيك عندي تو تكنيكس. الاول اللي هو البيل روث 1 والثاني اللي هو البيل روث 2 مثل ما وضح بسرعه يعني نسوي ريسكشن اما بهالطريقه او بهالطريقه. I'll try to يعني انه احط لينك لفيديو توضيحي لهالسالفه زين لانه دائما هي محاضره سيرجري بس دائما السيرجري the surgical part of the lecture دائما فشي شحيح وبس صور لانه هو اساسا فشي مو احنا نسويه يعني ما يفيدنا. اوكي يعني اقصد يعني دراستنا احنا it's not focused on these kind of يعني informations. اوكي لان هي كلش تخصصيه. anyway فهذا هو التكنيك قلنا اكو two kind of resection ممكن بالروث 1 or بالروث 2 زين اللي هو اما من هالمنطقه او من هنا. اوكي لازم ننتبه انه surgical resection only cure if there is a late presentation the surgery often futile يعني فتي يكون عديم الجدوى يعني ده هي late presentation. اوكي زين simple gastrectomy as effective as abdominal block لازم نسوي ايضا وياها splenectomy زين لانه ممكن يكون involved بال شو اسمه prognosis overall 12% 5-year survival and if the stage 1 disease فهنا راح تكون 90% and that's it. يعني تبقى conclusion يعني هو مجرد اعاده او اختصار لاهم الشغلات اللي حكيناها بالجاستريك كانسر. ننتقل هسه الى موضوع اخر. هسه ناخذ other conditions بالاستومك. اول واحد هو الجاستريك ليمفوما اللي هي 5% of all primary gastric neoplasm. قلنا احنا 90% تقريبا هي الادينوكارسينوما. زين طبعا هي two different types of lymphoma. اما تكون يعني as a result or as consequences of a systemic disease زين يعني الليمفوما systematically وصايره بالابدومن وبالاستومك تحديدا يعني اكو gastric involvement هاي 32% من الكيسات او لا تكون primary يعني زين primary involvement of the GIT يعني بالمالت تيشيو مال الجي اي تي تحديدا زين يسموها مالتوما. اوكي مالت tumors 10 إلى 20% of all lymphomas occur in the abdomen. 50% من هذول الليمفوماز اللي occur in the abdomen are gastric in nature. زين الريسك فاكتورز مال المالتوما او الليمفوما مال الاستومك هي الاتش بايلوري again
زين. فبالايرلي ستيجز اذا سوينا يعني proper treatment of the H pylori it will lead to regression of the disease. اوكي هذا اللي صراحه ما اعرف يعني هو طاف حاطين هنا شيء اكتوبيك، هو اساس ايضا يتحدث عن الاكتوبيك بانكرياس اللي هو يعني يقول لك ممكن اكو يصير بانكرياتيك تيشيو داخل الاستومك. زين most commonly found in the stomach. ممكن ايضا نلقاه بالميكل دايفرتيكولم. اذا تذكرون بالبيدياتريك سيرجري لما اخذنا الميكل دايفرتيكولم، ممكن الميكل دايفرتيكولم يكون به gastric tissue زين، بحيث يعني حتى قادر على انتاج الاسيد والكذا، وهو اساسا the reason behind الهيموريج اللي يصير. وكذلك ممكن انه يكون ب يعني بانكرياتيك تيشيو الميكل دايفرتيكولم. زين فيعني يقول لك انه ممكن بانكرياس يطلع يعني في اكتوبيكلي في مكان المفروض ما يطلع به. زين اكثر شيء يطلع موقع بالاستومك هو يعني 6 cm from the pylorus. It's rarely larger than 4 cm. وهي مواصفاته انه sessile and rubbery submucosal in location histological identical to the normal pancreas. يعني histologically هو حال البنكرياس الاصلي. زين يعني هو يتحدث عن الاكتوبيك بنكرياس، واساسا السلايد ايضا اكتوبيك لانه السلايد اللي وراه بده يعني يكمل عن الليمفوما. زين فماكو ربط يعني. المهم gastric lymphoma ان البرايمري مالت احنا اللي هنا هو مو سيستميك هذا المفروض شيء ناخذه بالهيماتولوجي بس واخذناه يعني، بس هنا البرايمري مالت زين اللي هو في الشيء اللي arise from the malt tissue of the stomach. فيعني احنا قلنا هناك قبل شويه قلنا انه 10 إلى 20% of all lymphomas occur in the abdomen. 50% من هالكيسات هي gastric in nature. early stages also referred to as pseudolymphoma. يعني طبيعتهم انه يكونون indolent for long periods, low incidence of involvement سواء بالليمف نود spread للليمف نود قليل, involvement of bone marrow ايضا قليل. فلهذا يعني عندها كلش very very good prognosis هاي المالتوما مال يعني مال الستومك. زين mostly it involves the antrum زين اللي هي نفس السايت يعني شو اسمه نفس السايت اللي اكثر شيء يصيب بها peptic ulcer. زين 5 different types according to the appearance. ممكن يكون infiltrative nodular او combination or ulcerative or polypoid. المفروض انا اقول infiltrative nodular ulcerative polypoid or combination بين هذه الاشكال الاربعه. زين at time of presentation يعني 50% من هاي البرايمري مالتوما او الجاستريك ليمفوما تكون يعني اكثر من 10 سنتيمتر كسايز. الفوكس ممكن يكون more than one focus ب 25% من الكيسات, وممكن تكون ulcerated. الميتاستاسيس كلها نفس الجاستريك كارسينوما, حتى السيمبتومز والساين نفس الشيء تقريبا, ايضا فيج ويعني مو كل شيء سبيسيفيك. اذا استخدمنا انتي سكريتوري دراجز يعني هذا البين او هاي السيمبتومز اللي ممكن تطلع will be relieved. زين واما كدايجنوستس ف it depends on histology, يعني المفروض انا اسوي اخذ بايوبسي واشوف. بالنسبه للتريتمنت فاحنا عندنا surgical treatment for patients without a systemic involvement. زين بهالحاله انا يعني اسوي ريسكشن للاستومك, وضروري كل شيء it's mandatory اذا كان الليجن هاي جريد ليجن, اما اذا كان لو جريد فممكن انه it's not needed. زين والشيء اللي اسويه هو يا اما total gastrectomy or end block for direct involvement. ممكن استخدم radiation and chemotherapy combination for most of the cases. زين وهذا البالياتيف ريسكشن with intra-abdominal spread. This is good for bleeding يعني للcomplications اللي ممكن أن تحدث bleeding, obstruction and perforations. And that's it for gastric lymphoma. What about gastric sarcoma؟ احنا نعرف الساركوما هي اللي تصير بالميزنكايمال يعني التيشو اللي هي اصلها ميزنكايمال يعني زين او من الميزنكايم اللي هي مثل شنو الفات, الكارتليج, المصل. زين هي 1 إلى 3% من كل gastric malignancies and include a wide variety of tumors. ممكن ليوساركوما, ليوبلاستوما and الGIST اللي هو المفروض موجود بالبدايه, الموضوع سلايداتها بالبدايه موجوده, لكن انا يعني اخرت سلايداتها بالنهايه, هناخذها بعد شوي. المننترياس ديزيز هذا الديزيز هو يعني هو gastritis actually, بس المميز به انه يصير اكو massive enlargement of the mucosal folds. زين فاحنا قلنا كلش بالبدايه لما اخذنا السيلز وانواعها بالميكوزا او بالابيثيال تيشو سوري, شفنا انه اكو خلايا اللي هي الفوفيولار سيلز اللي هي مسؤوله عن انتاج شنو؟ مسؤوله عن انتاج الميوكس. فهاي الفوفيولار سيلز يصير بها هايبربليجيا زين مما يؤدي الى excessive production of mucus. زين وهذا بالنهايه حيؤدي الى يعني gastropathy, فيصير بروتين لوس gastropathy يعني افقد هواي بروتين, فالبيشنت يصير عنده هايبوبروتينيميا. زين ايضا راح تكون هاي الهايبربليجيا والاتروفي بالفوفيولار سيلز اللي هي ميوكس برودكشن سيلز او ميوكس بروديوسينج سيلز راح تكون على حساب اتروفي بالبارايتال سيلز, فبالتالي يقل انتاج شنو الجاستريك اسيد. زين الكلينيكال فيتشرز اللي تظهر بالمريض هو انه يعني اكيد ايضا حيكون dyspeptic symptoms, abdominal pain, nausea, vomiting, diarrhea, weight loss, لانه كل البروتين ده يروح, بالاضافه بروتين لوس gastropathy, وهذا يؤدي الى هايبوالبونيميا. زين واحنا نعرف الهايبوالبونيميا يعني هو الالبومين اساسا هو مسؤول عن الانكوتيك بريشر, فيعني بالنهايه ممكن هذا البيشنت يصير عنده ايديما. اوكي زين فنقرا السادس يقول giant gastric folds, hypertrophic gastropathy, differentiate from infiltrating neoplasm, lymphoma or carcinoma and the cytomegalovirus virus infection. هذول الاثنيناتهم ممكن انه يؤدون الى هاي الهايبرتروفي. زين we have to differentiate it from these two conditions. Manifestation مثل ما قلنا hypoproteinemia due to the loss of protein loss and chronic blood loss. Treatment هي يعني medical, سوالف medical, protein pump inhibitor, atropine and H2 blockers, كلها ممكن نتخفف من السكريشن مال الميوكس. surgical for refractory cases يعني اذا كان ما يستجيب للميديكال تريتمنت فهروح يعني I have to intervene surgically. اوكي هاي الكونديشن غريبه يعني, وهواي مراتي نشوف هيك صور مثلا ان واحد ماكل شعر بالاكس راي او بالايمجينج يعني يطلع يعني يبين انه شيء تكتلات غريبه
بالستومك مالته. فهاي اللي هو يسموه بزار هو يعني مثلا بنيه صغيره ومتعوده انه تاكل شعرها زين. فهذا طبعا ممكن يسوي له obstruction، ممكن حتى يصير perforation، ممكن ايضا حتى vegetable fibers يعني كذلك. it can cause erosions and bleeding. ممكن اكو risk of perforation but if يعني هو seldom perforates، يعني نادرا ما يصير به perforation، بس في حال لو صار perforation فالمورتاليتي تكون كلش عاليه يعني 20%. زين. همتين ممكن تكون يعني as a result or as a consequences of gastrectomy, post gastrectomy or endoscopic breakage. اظن هسه الجاستريك فالف فيلس اتصور ايضا ماخذيها بالبيدياتريك سيرجري، يعني على الاقل فكره يعني عنها، اللي هو يعني تويستنج، يصير اكو تويست زين للاورجن هذا الاستومك مثلا، تلتف حول نفسها او حول محور معين، يا اما اورجانو اكزيال، يعني احنا تو تايبس، اورجانو اكزيال اللي هو حول محورها هي كعضو، فيصير يعني تويستنج لها through the organs longitudinal axis. It is more common and it is associated with hiatus hernia. زين hiatus hernia اللي هي ما تكون sliding، يعني خلينا نقول الجنكشن مال الاسوفيجال gastroesophageal junction slides through the hiatus مال الدايفرام وتصعد لفوق، فيسموها sliding hernia. او ممكن تكون نو اللي هو جزء من الفندس مال الاستومك يصعد فوق. طبعا هي بسرعه الهاياتس hernia is a risk factor for هاي الحاله اللي هي الفولوفولس. اوكي، يسوي لي اورجانو اكزيال تويستنج. زين. بعد شنو عندنا النوع الثاني التايب الاخ اللي هو الميزنتريو اكزيال. هاي يعني الاكسس هو الميزنتري زين، او لاين ثرو ذا ميد لاسر تو ميد جريتر كيرفتشر مال الاستومك، هو هذا اللاين اللي يصير التويستنج حوله. اوكي زين. طبعا بالنسبه لي كلينيكلي او الفيتشرز مالته، فانا عندي ترايد يسموها بروكارتس او بروخارتس I don't know triad clinical triad إن ثلاثة. أولاً vomiting followed by inability to vomit. زين، بالبداية vomiting بعدين يوقف. Epigastric distension and inability to pass the nasogastric tube. وطبعاً هاي الكونديشن هي تعتبر يعني emergency because it carries risk for إنه ischemia حتصير و perforation ويعني مصايب. فيعني this is very serious. It's an emergent condition ولازم يصير emergent surgery. زين. عندنا أيضاً gastric diverticuli أو diverticuli. diverticuli يعني هي خلينا نقول ببساطة هو out poaching. زين، يطلع من فد اورجن معين مثل بصوره عامه، يعني احنا اكثر شيء ناخذه بالجي اي تي. زين. طبعا عندنا فولس وعندنا ترو. الترو هو هذا الاوت بوشنج يعني خلينا نقول involves all the layers of the wall of هذا الجي اي تي. اوكي زين. وتنفخ هيك وتطلع هيك مثل كانما فد شيء باوتش يعني طالع منها. او ممكن تكون فولس لا يعني جزء، يعني مو كل الجدار، مو كل مكونات او طبقات الجدار حتكون involved بهذا الاوت بوشنج. زين، انما جزء منها. بسرعه عملت ترو دايفرتيكولم بالستومك هو فشي انكومن، وفي حال لو كان موجود فيعني it involve all the layers of the wall، واللوكيشن مالتها تكون pre pyloric زين قبل البايلوريس. ممكن يصير عندي pulsion with only the mucosa and submucosa. زين، فقط هذول الاثنين طبقتين. نعرف يعني اكو طبقات اخرى muscle layer مثلا ما موجوده، فهاي هي false diverticulum، وهي موقعها اكثر شيء يكون within a few centimeter of the يعني of the gastroesophageal junction. عاده ما تكون asymptomatic and it's actually found يعني يجي incidentally on routine investigations and it could be confused with peptic ulcerations. هسه نرجع لبدايه المحاضره. أنا يعني بديت بالجاستريك كانسر مثل ما قلت لكم، يعني صراحه انا اكره البوليبس فخليتها بالاخير. بس نجي للبوليبس بسرعه عامه. يعني احنا المحاضره احنا تحدثنا عن المالجنت تيومرز اوف ذا ستومك اللي هو الكارسينوما والليمفوما ايضا مالجنت. طبعا ما حكينا عن الكارسينويد تيومر، ما موجود كلام عليه. فالمهم يعني حكينا عن المواضيع. نجي وحكينا عن اذرز كونديشن مثل هاي اللي هسه قبل شوي خلصناهم، البازور والفالفولوس والمينيتريرز ديزيز وغيرها. فهسه نحكي على البناين كونديشنز اللي هي البوليبس، مثل الهايبربلاستيك بوليبس والنيوبلاستيك بوليبس وغيرها. زين. فالجاستريك بوليبس اول واحد اللي هو الهايبربلاستيك بوليبس. شنو هذا؟ اولا خلينا نتفق انه هذا هو the most common type of polyp بالستومك. 65 الى 90% هذني hyperplastic polyps يعتبرون يعني ذول يطلعون يعني as a result of an inflammation، يعني هم reactive. زين، reactive يعني يطلعون بسبب اكو انه underlying inflammation. اوكي زين. chronic inflammation or regenerative hyperplasia. زين، يكونون sessile and seldom pedunculated. شنو معنات sessile وشنو يعني pedunculated؟ هذول المفروض مصطلحات الباثولوجي احنا نعرفهم، فنسوي على هاي الصوره. sessile يعني ماكو فد شيء، يعني هي ثابته، ماكو فد شيء يحملها. زين، يعني think of it as فد شيء مدفون اوكي بالوول، بس هو يعني بارز. اما البيدونكيوليتد بوليب لا، اكو ستولك. زين، اكو فد حامل دا يشيلها لهاي البوليب. زين، فتلاحظ انه حتى ممكن انه يعني تتحرك منه ومنه. زين جيد. تكون موستلي ان ذا انتروم، منطقه الانتروم تكون ملتيبل ان 50% من الكيسات، والسايز مالتها يعني ات فاريز، لكن نادر ما تكون اقل من 2 سنتيمتر. زين. الريت اوف malignant transformation 1 الى 3%. زين، 1 الى 3% يعني اكو risk of malignant transformation and it is usually larger than 2 سنتيمتر. زين. اوكي. بالنسبه للنيوبلاستيك بوليبس فهاي يا اما تكون tubular او تكون villous. tubular يعني تكون داخله مثل تيوب، يعني تيوبز. اوكي، خصوصا لما نشوفها بالكروس سكشن. اما الفيلس فهي تكون مثل الورقه، زين، شكلها يعني اشبه بالليفز. اوكي زين. طبعا الفيلس
بيها ريسك اوف مالجنت ترانسفورميشن اكبر من التيوبولار. ماكروسكوبيكلي نشوفها ايضا بالانتروم انفرشي وتكون pedunculated with malignant potential. عكس هذيك اللي قبل شويه الهايبربلاستيك قلنا اكثر شيء تكون sessile and seldom pedunculated. هاي لا تكون pedunculated with a malignant potential. اثنيناتهم so far اثنيناتهم عندهم malignant potential. ايضا النيوبلاستيك polyps تكون solitary large and ulcerated زين، بينما الهايبربلاستيك polyps تكون multiple ب 50% من الكيسات. اوكي and السايز مالتها it varies، بينما هاي تكون عاده تكون large. فهذا يعني هو الشيء اللي لازم يعني خلينا شويه ننظم هاي الماده انه بمقارنتها، يعني ناخذ مقارنات بين هذول التايبس حتى تظل في بالنا. فالهايبربلاستيك بوليبس هي الموست كومن تايب، اهم شيء هاي اهم معلومه، الموست كومن تايب الهايبربلاستيك نوت ذا نيوبلاستيك زين. 65 الى 90% هي هايبربلاستيك. تكون شو وقت تطلع؟ تكون رياكتيف، تطلع نتيجه الانفلاميشن او ريجنريتيف هايبربلاجيا. تكون سيسايل seldomly or seldom pedunculated، عكس هذيك تكون pedunculated. هاي موقعها تكون عاده بالانتروم وتكون مالتيبل من 50% من الكيسات. هذيك لا تكون solitary زين، وهمتين نلقاها بالانتروم. هذا في شيء تشابه بيناتهم زين. بالنسبه للنيوبلاستيك بوليبس احنا مو قلنا بيها يعني يعني خلينا نقول ريسك اوف مالجنت ترانسفورميشن، وسبق قلنا انه بيها تو تايبس tubular and villus. والفيلس هي مالجنت اوكي، هي هاي الكاريز ريسك اوف مالجنسي، وهي اساسا مالجنت يعني فيتشر اوف مالجنسي. التريتمنت هنا ممكن نسوي اندوسكوبيك ريموفال اوف نو مالجنسي از ايدنتيفايد. اما اذا كان اكو مالجنسي فهنا لا نسوي لازم اكسشن ولازم ناخذ سيفتي مارجن وهاي الامور يعني اوكي. او في حال لو مو شرط مالجنسي انما هو ذاك فيل، يعني اندوسكوبيك ريموفال فيل يعني فيلز زين. النوع الاخر من البوليبس هي multiple gastric polyps. هاي rare condition، هاي تكون hyperplastic and adenomatous 10% بيها incidence of adenocarcinoma، ممكن تتحول الى adenocarcinoma. التريتمنت يقول اذا كانت confined to the antrum and the corpus فنسوي distal gastrectomy، otherwise total gastrectomy اذا كانت يعني منتشره المنطقه كلها زين. ليش؟ طبعا لانه تتحول يعني اكو 20% incidence of adenocarcinoma. This is serious اوكي. فهذا التريتمنت مالتها شويه يكون radical. هاي المالتيبل gastric polyps تكون عاده ما تكون associated with other polyposis syndromes مثل الفاب اللي هو familial adenomatous polyposis yes اوكي. وهاي الكونديشنز الثانيه اسمها مسطرها زين، اللي هي تعتبر polyposis syndromes اوكي. يعني اذا patient عنده واحد من هذول ممكن نشوف multiple polyps in his stomach زين. فيعني لازم يعني we have to يعني ننتبه لهي التفصيله اوكي. ليش؟ لان هذول بالذات عندهم 20% incidence of adenocarcinoma، والتريتمنت مالتهم لازم gastrectomy. وحسب بعد اذا confined to the corpus and the antrum فديستال، اما اذا كانت نا فتوتال gastrectomy زين. عندنا ايضا gastric leiomyoma، هاي ايضا بناين، 75% من حالاتها هي بناين اوكي. it arises from the smooth muscle، هي من اسمها leiomyoma، هي يعني من smooth muscle of the GIT tract. واحنا بما نحكي عن يعني الستومك فيعني السموث muscle مال الستومك. بعد شوي حناخذ الجاستروانتستينال سترومال تيومر. هذا هو والجاستريك ليوما كلش صعب انه فرق بيناتهم زين، يعني لما نشوفهم يعني زين they are morphologically يعني identical او يشبهون بعض زين. قلنا انه الليوما هي يعني benign condition، most of the cases هي benign، 75% من الكيسات مالتها هي benign. مع ذلك differentiation يعني only on mitotic index. شنو هذا الميتوتيك اندكس؟ ميتوتيك اندكس هو فد اندكس يعني هي ريشيو نستخدمها اللي هي the number of cells that are undergoing mitosis to the total number of cells in a given population. ونشوف طبعا على اساس هاي الريشيو حنعرف اذا هاي benign or malignant. يعني احنا نعرف المالجنت يكون عندها very very high rate of mitosis or division cell division اوكي. فهذا هو على اساس نسوي differentiation مالتي زين. clinically it manifests with bleeding زين، presents with bleeding. والتريتمنت عاده ما يكون هو excision، يعني لازم اشيلها with 2 to 3 cm margin زين. فهي كل ما لازم نعرفه عن الليوما. اذا it is a benign condition most of the cases 75%. it arises from the smooth muscle as the name suggests and clinically تكون وياها bleeding زين. بالنسبه للجاستريك لايبوما زين، هاي احنا دائما وانا ما اقرا لايبوما فشي يعني خلاص يعني كلش فاشله ما تسوي اي شيء. اول شيء هي رير، هم اسيمتوماتيك وريكواير نو تريتمنت يعني زين. ونلقاها حتى وسط فعلا كلش ما تسوي اصلا، مفهوم. نسوي جزء اندوسكوبي فور ريزن معين ونلقى لايبوما اوكي. should we worry? no because it's just a loser. اخر موضوع بالمحاضره اللي هو الجاستروانتستينال سترومال تيومر. هذا التيومر يجي من شنو؟ يجي من الميزنكايمال سيلز زين، او السيلز اللي هي originally من الميزنكايم. It's a malignant mesenchymal neoplasm of the gastrointestinal tract that arises from the interstitial cells of كاجال. كاجال هاي شنو هاي؟ هاي سيلز هي اسمها interstitial cells of كاجال. هاي سيلز نلقاها يعني بالسموث muscle of the gastrointestinal tract، تشتغل مثل البيس ميكر زين. تسوي لي يعني الالكتريكال ويف اللي على اساسها يعني حيكون البيرستالسيس اوكي. it is the basis for peristalsis. فهو هذا التيومر زين يصير بهاي الخلايا اوكي. النيوبليجيا حتصير بهاي الخلايا اوكي، اللي هي originally من الميزنكايم. It's a malignant mesenchymal neoplasm of the gastrointestinal tract that arises from the interstitial cells of كاجال زين. يعني كتعريف هو موجود يعني، فضروري كان انه ابحث واحطه واقول لكم اياه. عاده هذا التيومر يظهر بالستومك، 60% من الكيسات يظهر بالستومك، بس ايضا يعني ممكن يظهر في other parts of the GIT زين.
الكلينيكال فيتشرز مالته يعني هو اسيمتوماتيك اذا كان سمول تيومرز، بس يعني اذا كان لارج اكثر من 2 سم لا ممكن يكون يعني يظهر بي سيمتومز. اهمها هي الالسريشن والبليدنج، زين، لانه هو التيومر بحد ذاته يكون هايلي فاسكولارايزد بكوما فيسلز، فيعني اقل شيء ممكن يسوي له رابتشر والسريشن وبليدنج وما ادري شنو، او بليدنج بعدين يؤدي لي الى انيميا وميلينا ويعني هواي سوالف، زين، ممكن حتى انه يسوي لي ابستراكشن. اوكي، فهاي هي يعني اقصد التيومر يسوي لي ابستراكشن. فهاي بالنسبه للكلينيكال فيتشرز، يعني مو شيء كلش مميز، اكو شغلات مميزه بس ما عدا البليدنج مثل ما قلنا، زين. كدايجنوسيس فهي الايمجنج موداليتي حتى يعني سي تي، ام ار اي، الترا ساوند، ممكن اندوسكوبي واخذ بايوبسي اشوفها يعني، زين، وحعرفها يعني مباشره انه هذا هو gastrointestinal stromal tumor. كتريتمنت في السيرجري هي the principal treatment. It is the only curative therapy، زين، for localized and resectable primary disease. ليش؟ لانه هل معناته انه اكو non resectable tumor؟ yes. اوكي، خصوصا اذا يعني صار كلش ديفيوز وكذا هاي وميتاستاتيك يعني وكذا من الامور، فهنا انا ما اقدر اني اساسا اسوي لها سيرجري، فالجا للميديكال تريتمنت، زين، اللي هو not curative by the way. الكوريتيف تريتمنت is a surgery فقط. Surgical treatment of primary GIST عندي فد pearls for the surgeon، يعني هاي يعني خلينا نقول ملاحظات ذهبيه موجوده معلومه، زين، او fact، وعلى اساسها احنا حنشتغل. المعلومه الاولى انه هذول التيومرز وهذول الليجنز are highly vascularized and have a fragile pseudocapsule. فهذا معناته شنو؟ لازم يقول لنا شنو؟ يقول لنا انه we have to minimize the risk of tumor rupture لما نتعامل وياه حتى ما يصير bleeding، زين. also يقول انه هاي lesion rarely involve the regional lymph nodes، فلهذا يعني معناته lymphadenectomy is not necessary. ماكو حاجه انه اسوي اكسيشن وريموفال للليمف نودز، زين، لانه اساسا الانفولفمنت مال الريجنال lymph nodes is rare، فشي rare، زين. The margins of resection of the tumor from the tumor specimen should be carefully oriented and examined. Okay.